الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا إله إلا الله الغني الحميد لا إله إلا الله يفعل ما يريد اللهم أنت الغني ونحن الفقراء اللهم ارزقنا حلالا طيبا وبارك لنا فيه اللهم اصرفنا عن الحرام واصرف الحرام عنا وعن أولادنا اللهم من أرادنا بشر فأعطه له واصرفه عنا ومن أرادنا بخير فأعطنا وأعطه من خير ما عندك اللهم من أرادنا بسوء ودبر لنا السوء ومكر لنا السوء فاجعل تدبيره تدميره اللهم إنا نسألك أن تحفظنا بعنايتك من شر أنفسنا وشر عبادك وشر شياطين الإنس والجن اللهم استر عيوبنا وأدخلنا الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب اللهم لا تنصب لنا ميزانا ولا تخيب لنا رجاء ولا تضيع لنا دعاء ولا تشقينا بأولادنا اللهم أعطنا سؤلنا يا من يحب السائلين ويحب الملحين ها نحن في بيتك على رحابك نرجوك رجاء واحدا ونسألك سؤالا واحدا نسألك يا ربنا أن تدخلنا الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب اللهم إن لنا والدين قد أكرمونا اللهم فارحمهم وتجاوز عنهم وأكرمهم كما أكرمونا وارض عنهم وأسعدهم واجعل قبورهم روضة اللهم اجعل في قبورهم نورا عن يمينهم نورا وعن شمالهم نورا ومن فوقهم نورا ومن تحتهم نورا وأعظم لهم نورا فأنت نور السماوات والأرض اللهم أبلغهم منا السلام أبلغهم منا السلام وألحقنا بهم وأنت راض عنا اللهم اجعل لنا من أولادنا من يدعو لنا بعد